Donc هذايا المنيو نتاعنا حضرنا cookies préparation تاع viennoise يعمل 66 كيف. حضرنا سلايطة نتاع باذنجان. عندنا dessert هاكا من pâtisserie لاسين déjà des tartelettes، tarte citron léger، chocolat léger، كل شيء في léger. Pâtisserie لاسين تلقى موجود فيها les produits كلهم sans gluten ولا sans sucre ولا sucre allégé. حضرنا ال poulet sauté بالزلزلان وبالخضرة ومع شوية betterave. حضرنا الزر بالكعب يعمل 66 كيف. بالطبيعة ال poulet زدناه sweet chili sauce. ال tarte بالدجاج وزدناها الفرماج 100% emmental non. Donc كيما تراو طاولة عامرة تعمل 66 كيف. ما بقالي كان باش نقولكم شاهية طيبة وإن شاء الله كل نهار يجدد لقانا معاكم يوميا كما عودناكم الماضي ساعتين باش تشوفوا مع بعضنا العديد من الأطباق اللي إن شاء الله تعجبكم. هاو كما تراو الكوكيز، عندنا ال poulet sauté بالخضرة وال betterave والجزلان، زدناه سلطة متاع باذنجان، هاو صدر بالكعبر، صدر بسميت، tarte بالسبناخ والدجاج، يا petit coucou زيد ال pâtisserie لاسين اللي تلقاو فيها ال pâtisserie كلها sans gluten و sans sucre والا ب sucre allégé. Donc ان شاء الله يعجبكم المنيو هذايا الكل. ذكركم اللي يوميا تجيو تلقاو المنيو في ال live على الفيسبوك شيف مؤمن بن يونس، على الانستغرام زاد كيف كيف شيف مؤمن بن يونس. وللي فلت الحلقه نتاع ال préparation تاع ال live ينجم يلقاها في ال rediff على ال chaîne تاع اليوتيوب شيف مؤمن بن يونس. شاهية طيبة، et à demain إن شاء الله.